السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله هاد النهار غادي ناخذ واحد المجموعة ديال les attributs اللي غادي نتعلموهم في ال form ديالنا. واول حاجة عندنا هو read only، وغير السمية ديال ال read only غادي نفهمو باللي غير القراية صافي، مديور غير القرايه. alors ما يمكن لك لا تعدل عليه لا دير عليه حتى شي حاجة لا شي تغير، d'accord. اجيو نطبقوا هاد اللعيبة ديال ال read only ولا هاد l'attribut هذا. par exemple عندنا هنايا ال sujet، ال sujet بلاصتو خاويه. par exemple غادي نجي ال subject، نجي les inputs، غادي نكتب هنايا read only هالاك، d'accord. غادي نجي نعطيه مثلا واحد ال value على هكا وندير له مثلا offre d'emploi، offre d'emploi بحال هكا. غادي تلاحظوا معايا باللي هاد offre d'emploi يمكن لي ندير لها بحال هكا copier، نكوبيها، يمكن لي par exemple يمكن ليش نمسحها، ولكن يمكن لي نصيفط البيانات اللي هنايا. par exemple غادي نجي لهنايا غادي نعمر هاد اللعيبات هادو. par exemple غادي نجي لهنايا غادي ندير مثلا هكا، غادي نجي لهنايا غادي نكتب مثلا gmail.com بحال هكا. غادي نجي نعمر واحد ال mot de passe، نجي نعزل واحد ال couleur، ندير واحد ال range، ننزل واحد ال number par exemple بحال هكا. غادي نسوفغاردي. كيف ما غادي تلاحظوا معايا هنايا كما كتشوفوا راه كاع البيانات راهم باينين، d'accord. alors هاد ال read only شنو كدير لي؟ ما كتخلينيش نغير هاد السمية هادي. par exemple هاد ال offre d'emploi ما يمكنليش نمسحها، ولكن ممكن القراية فقط. par exemple انا في ال site ديالي عندي واحد ال site وعندي ال sujet ديال ديك ال site مثلا بان دايرو ديال l'emploi ديال العمل، وهاد offre d'emploi ما يمكنش بنادم يبدلها. يمكن له يدير لها copie، يمكن له يقراها، ولكن ما يمكنلوش يبدلها. alors هادي كتسمى read only، d'accord. غادي ندوزو دابا l'attribut الثاني واللي هو disable، d'accord. غادي نطبقوه في شي حاجة وحده اخرى. par exemple غادي نمشي للسميه لهنايا وندير لها مثلا disable بحال هكا. نجي للسميه هنايا غادي نعطيها مثلا disable بحال هكا، وغادي نجي لهنايا مثلا وغادي تلاحظوا معايا شنو كدير لي disable. كتعطيني بان هاد السمية هادي ولا هاد الحقل هذا ما يمكنليش نكتب فيه حتى شي حاجة. كيف ما كتلاحظوا معايا غادي نحط la souris، ها انت راه ما يمكنليش ندخل الوسط منه. disable شنو تدير لي؟ ما كتخلينيش نكتب حتى شي حاجة في وسط الحقل ولا الخانة اللي معطيها لي. par exemple جيت عمرت البيانات هنايا، درت كلشي هنايا، درت ال couleur، درت كلشي par exemple بحال هكا، درت sauvegarder. شنو تلاحظوا معايا؟ ان كاع المعلومات هنايا راهم كيتقيدوا. ها هو هذا، شوفوا هنايا منين تبدا offre d'emploi، email.com، mot de passe، ال numéro وال range، ولكن السمية ما طلعاتليش واخا حيت ما يمكنليش نعمرها. disable شنو تدير لك؟ تشد لك ديك الخانة par exemple تدير لها disable باش بنادم ما يمكنلوش كاع لا يقراها لا حتى شي حاجة، ما يمكنلوش زعما كاع باش بنادم ما يمكنلوش كاع لي يكتب فيها لا يشوفها لا حتى شي حاجة، en même temps ما تتصيفطش في البيانات. alors شنو هو الفرق ما بين disable وما بين ال read only؟ ال read only ممكن نشوفها وممكن ندير لها copier، ولكني تتصيفط في البيانات ملي كنصيفط ال form ديالي، و disable ما تتصيفطليش في البيانات، d'accord. très bien. عندنا واحد وعندنا دابا عاوتاني واحد سميتو واحد ال attribut واحد اخر اللي سميتو autofocus، d'accord. شنو هو هاد ال autofocus؟ هاد ال autofocus شنو تيدير؟ par exemple انا جيت لهنايا تندير X، تنكليكي، شنو تطلع لي؟ تطلع لي هادشي هذا. تنجي لهنا تندير هادي تطلع لي هادي، تنجي لهنا تنكليكي، هادي هي autofocus اللي تنكليكي تتعطيني الحقل شنو نكتب فيه، d'accord. ومنين نبدا الكتابة par exemple نجي ندير refresh، حتى حاجة ما عطياني منين نبدا الكتابة الا وتنحط la souris عليها، d'accord. شنو دير لي هاد autofocus؟ par exemple غادي نطبقوها مثلا directement على الايميل، d'accord. نجيو للايميل بحال هكا، نجيو الايميل، نجيو الايميل هو هذا، نديرو له هنايا ايميل باش يبقى ساهل دغيا كنلقاه. نجي الايميل بحال هكا وغادي ندير له autofocus. voilà كيف ما غادي تلاحظوا معايا، شوفوا directement. انا شنو فيها directement كتعطيني في البلاصة فين نبدا نكتب، d'accord. par exemple انا كيكون عندي واحد ال formule تنكون directement عاطي البنادم فين يبدا يكتب directement. هادي دايرة disable، هادي دايرة offre d'emploi راه ما تتغيرش، ولكن يبدا directement ب l'email. alors une fois تندير autofixe كتبدا directement ب l'email. par exemple جيت هاد ال autofixe زولتها حطيتها directement في ال password بحال هكا، يمشي يحطها لي في ال password. تلقاو بلي كيمشي directement لل password كيف ما كتلاحظوا معايا هنايا تيحط. واخا كندير refresh la page راه تتمشي directement لل mot de passe وكتكون هي كتسيني باش تما نكتب directement. eh bien d'accord. عندنا واحد الحاجة واحدة اخرى اللي سميتها ال min length. شنو هي هاد ال min length؟ ال min length كتعطي تنطبقوها مثلا في ال mot de passe. مثلا في ال mot de passe انا عندي هنايا مثلا ال min length بحال هكا. min length شنو تتساوي؟ تساوي العدد نتاع les caractères اللي غادي تحطهم مثلا اللي تستعملهم مثلا في ال password. شحال هو العدد الادنى اللي ممكن نستعمل؟ par exemple انايا ندير هنايا مثلا نستعمل 6 ديال les caractères، d'accord. غادي نجيو غادي نشوفو هنايا مثلا في سميتو في ال mot de passe غادي نكتب هانتو دايرين 6 1 2 3 4 5 6 ونزيد 7 8 9 10، ما كتحبسنيش. علاش؟ حيت انا عطيها غير ال min، d'accord، عطيها غير ال min. par exemple غادي نعمر هادشي هذا هكا، غادي نمشي غادي نعمر هنايا مثلا هكا، ندير sauvegarder. هادشي هذا راه يوصل لي لهنايا mot de passe كبير ايتها حاجه. ولكن الا درت انا واحد الحاجة هنايا، حيت عاطي ال minimum شحال هو؟ عاطيه 6. مثلا جيت انا درت 1 2 3 4 5 ودرت المعلومات عاوتاني هنايا كيف ما هما بحال هكا ودرت sauvegarder، لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. لاحظوا معايا شنو غادي يوقع. شنو تيوقع؟ تيوقع باللي انايا مثلا ما يمكنليش نكتب اكثر، ما يمكنليش نكتب قل من 8 ديال les caractères، حيت خصني au moins نكتب 8 ديال les caractères، d'accord. une fois غادي نجي لهنايا مثلا غادي نزيد les caractères بحال هكا، غادي ندير envoyer ولا sauvegarder، غادي يمشيو لي كاملين لهنايا. وهنايا كتلاحظوا بان ال mot de passe راه فيه اكثر من 8 ديال les caractères، d'accord. غادي نجيو عاوتاني لهنايا وعندنا الحاجة الثالثة ولا الحاجة الاخيرة واللي هي ال max length. par exemple انا ال max length شنو درت له هنايا؟ 20. مثلا انا ندير له مثلا هنايا غير 12 caractères بحال هكا، باش بنادم ما يجيش ويبقى مثلا يكتب، بقى يكتب حتى الصباح بحال هكا مثلا طا طا طا. لا، انايا يكتب قل من 8 ويكتب ما بين 8 و 12. alors ملي غادي يجي هو هذاك الانسان يكتب هنا ال mot de passe ديالو بحال هكا، كما كتلاحظوا معايا انايا هنايا راه تنكليكي في ال clavier راه ما يمكنلوش يزيد، صافي، حيت حط له العدد الاقصى اللي يمكن له يدخل اللي هو 12، العدد الادنى اللي هو خصو يدخل هو 8، d'accord. غادي نجيو نعمرو les informations بحال هكا. نديرو sauvegarder وهو دا تيمشي، d'accord، très bien. alors شنو شفنا في هذا الفيديو هذا؟ عرفنا شنو هو ال read only، ال disable علاش، والفرق ما بيناتهم، ال autofocus، ال min length وال max length، d'accord، très bien. ونتمنى هذا الفيديو يكون زوين ويعجبكم. نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.